अब मैं बिला ताखीर तिलावत कलाम पाक के लिए दावत दूँगा शम्सुल कुर्रा जनाब क़ारी अल मुक़री अहमद हाशमी साहब को कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और कलाम पाक की तिलावत से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वरब्बुक यख़्लुक़ु मा यशाअु व यख्तार मा कान लहुमुल खियरा। सुब्हानल्लाहि व तआला अम्मा युश्रिकून। वरब्बुक यअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम वमा युअलिनून। वरब्बुक यअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम वमा युअलिनून। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वहुव अल्लाह वहुव وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وهو الله وهو الله لا
شيخ بارك الله فيك. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عنهم بهم المجرمون فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله شيخ قاري أحمد هاشمي حفظك الله وبارك الله فيك وزادك الله علما وعملا وصوتا